اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بتاريخ 17/11 بالصلاة على محمد وعلى آل محمد. اليوم وصلت عندنا 3 نوعيات من المكنسة الكهربائية. المكنسة الأولى ماركة هيتاشي، ماركة غنية عن التعريف، كلش قوية. هاي راح يكون. أما عندنا النوعية الثانية ماركة سمكس، تجي 25 لتر، ضمان سنة، شركة كلش قوية، ضخامة وقوة. هاي تاخذ بيها خاوة على البيت.